بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. خلص ثلثين العمر وانا يا المهد انتظر، خلص ثلثين العمر وانا يا المهد انتظر. هذا عصرك والزمان مان الاوان، هذا عصرك والزمان مان الاوان. بعد خلص ثلثين العمر وانا يا المهد انتظر، خلص صيح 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 وانا يا المهد انتظر. هذا عصرك والزمان مان الاوان، هذا سيدي يا صاحب الزمان. اي والله كل جمعة تمر إلك مشبوح النظر، يا ابو صالح والقلب شاجور لهيبه، انت ساكن يا فلك يا وضيع اشكي لك، يا مصيبه ويا مصيبه ويا مصيبه خلت علينا الفتن، وجاري المهدي زمن، وطلعت علينا سنن كلش غريبة، الأرض جورين ملت وسنن طه تبدلت، اش كثر صبرك والصبر عندك عجيبة، اش كثر صبرك والصبر عندك عجيبة. صحنا والمدمع العجل ثم العجل، صحنا والمدمع العجل ثم ضاع من عدنا الأمان، مان الأوان، ضاع من مان الأوان، مان الأوان. خلص ثلثين العمر خلص ثلثين العمر وانا يا هذا عصرك والزمان مان الأوان، هذا لك نشرح يا وضيع وانت تعلم يا سبيع، باليصير وباليدور على البرية، كلمة الحق تنرفض والأرض طولي بعروض، انملت جاري وظلم يا ابني الزكية، غير سيفك يا نفيل ما يحل بيها العديل، والضعيف يصير يا الغايب ضحية، الفقير بهالزمن ما له حوصة بهالوطن، من سلب حقه يا ابو الطلعة البهية، من سلب حقه يا ابو الطلعة البهية، يا ابو صالح فزعتك يثور ودرك امتك، يا ابو صالح فزعتك يثور ودرك امتك، يلي تتناثر حنان مان الاوان، يلي مان الاوان، مان. خلص ثلثين، خلص ثلثين العمر ويلي، خلص. خلصت الفين العمر وانا المهدى الدبور، هذا عصرك والزمان ماني الاوان، هذا ماني الهوان. العنده دين ويلتزم واتباع اهل العلم، صار قابض دينه كان قابض لجمره، الناس كلها تحاربه وميت سلطه تحاسبه، لازم يبيع الضمير الكل تجبره، والمشى بعكس الشريع كلها توقف لا دريع، البدع صارت يا ميد خطوط حمرة، سيد احبابك ترى صار دمهم متزرة، سيد احبابك ترى صار دمهم متزرة، فكر ابن تيمية عادي بألف فكرة، فكر ابن تيمية عادي بألف فكرة، اي ألف سفياني طلع، اي وانت نورك ما سطع، اي ألف سفياني طلع، اي وانت نورك ما سطع، بيا وطن وبيا مكان مان الاوان، بيا وطن صيح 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 مان الاوان، مان الاوان. خلاص خلاص ثيل يا صاحب الزمان دخيلك خادم، خلص ثيل فيني العمر وانا هذا عصرك والزمان هذا عصرك والزمان مان الاوان، مان الاوان. اللي عنده دين وملتزم واتباع اهل العلم، صار قابض دينه كان قابض لجمره. الكلمات الشاعر رائد الزياد. بعد الناس كلها تحاربه وميت سلطة تحاسبه، لازم يبيع الضمير الكل تجبره، والمشى بعكس الشريع كلها توقف لا دريع، البدع صارت يا مهد خطوط حمرة، سيد احبابك ترى صار دمهم متزرة، فكر ابن تيمية عادي بألف فكرة، فكر ابن تيمية عادي بألف فكرة، اي ألف سفياني طلع، اي وانت نورك ما سطع، اي ألف سفياني طلع، اي وانت نورك ما سطع، بيا وطن يا مكان مان الاوان، بيا وطن مان الاوان، مان الاوان. خلص ثلثيني ايدك لصاحب الزمان، خلص ثلثيني اي هذا عصرك والزمان مان الاوان، هذا يمتى واليمتى اشبعك يطول علينا الوعي، يمتى واليمتى اشبعك طول علينا الوعد. عليك كم يعقوب ينطر وانت غايب، هواية نقرا لك عهد، يا عجب ما تم العدد، عجب كل هذا العدد ما بي حبايب، احنا تحجبنا الذنوب نقول تبنا وما نتوب، احنا تحجبنا الذنوب نقول تبنا وما نتوب، اش كثر تحمل منا يا الغايب مصايب، كم جريح قلبك يشيل، مدمعك من دم يسيل، وحده زدنا جروح قلبك بالنوايب، واحنا زدنا جروح قلبك بالنوايب، عليك زينب عمتك لا تهدنا مروتك، عليك زينب عمتك لا تهدنا مروتك، بس رضاك انت الضمان، ما انا الاوان، بس رضاك انت الضمان، ما صيح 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 صيح، ما انا الاوان. خلاص ثلثين، وانا خلص ثلثين العمر.